بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا أحمد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا حامد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا محمود صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا قاسم صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا عاقب صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا فاتح صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا شاف صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا رشيد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا حاشر صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا شاهد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا مشهود صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا بشير صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا نذير صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا داع صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا شافع صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا هاد صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ماح صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا منج صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ناه صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا رسول صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا نبي صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا تهام صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا هاشم صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا أبلحي صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.